يعني صحيح بدأت شعر، بس الشعر ده نابع من سماعك كتير للغنى يعني. اكيد. فماشي نقول حاجة. طيب من وداع وانا اقول له ايه، هو الوداع يتقال في ايه، اخترته ليه واختارني ليه، كان قلبي وقلبه مش ليا، حسيت اني لقيت حلم السنين وصحيت فجأة بقيت من المجروحين، يا ريته قال هيروح ليه وما كانش قال ده قالوا حبيب، يا ريته راح من غير جراح، هيفيده ايه يسيب جراح فيا، حسيت اني لقيت حلم السنين وصحيت فجأة بقيت من المجروحين. الله. بداية موفقة إن شاء الله.